آآ دابا الحالة ديال K2 K2 locution de subordination compacte. شنو الفرق بين هادشي كامل اللي شفنا كأدوات مع الأدوات اللي غنحصلوا عليهم دابا؟ معنا الأدوات اللي كاينين دابا يتحطوا فقط بين la principale وبين la subordonnée، ماشي بحال الآخرين كانوا كيتقسموا على جوج وكيدار واحد l'élément بيناتهم، عقلتوا؟ دابا هاد les éléments اللي غادي نديرو غادي يكونوا بين la principale فقط و la subordonnée، غادي نلقاو عاوتاني 2 modes indicatif مع الsubjonctif. وكاينة الحالة الأولى هي deux sujets différents، خاصو يكونوا جوج فاعلات مختلفين بالنسبة لا principale وبالنسبة لا subordonnée. مثال ديال les phrases هما هادو. Vous avez cet élève a excellé en français. هاد التلميذ هذا اجتهد مزيان في الفرنساوية. أوكي، أشنا هي النتيجة ديال الاجتهاد ديالو؟ son style ou le style de cet élève s'est amélioré. الأسلوب ديال هاد التلميذ تزاد أو تنمى. أوكي، الأسلوب ديال هاد التلميذ تنمى. دونك الفاعل الثاني c'est sujet 1 c'est sujet 2. هاد التلميذ اجتهد في الفرنساوية والنتيجة ديال هداك الاجتهاد ديالو هي الستيل دو سيت إليف s'est amélioré، سي الأسلوب ديال هاد التلميذ تزاد أو تنمى. شناهي دونك هاد الآية الأدوات اللي غادي يسمحوا لنا باش نربطو هاد لا برينسيبال مع الريزولتا ديالها، مع النتيجة ديالها، وفي نفس الوقت خاصنا نحصلو على السبجونكتيف. هنا فيها الباسي كومبوزي، خاص يكون فيها باردون لانديكاتيف. أوكي، يعني كنحتفظو بالانديكاتيف. عندي واحد الربعة هنايا هما هادو. Cet élève a excellé en français بطريقة جعلت الأسلوب ديالو نمّى. OK، de telle sorte que، de telle manière que، au point que، si bien que. كتعني كلّهم لدرجة أن هذا التلميذ اجتهد في اللغة الفرنسية لدرجة أن أسلوبه نمّاه أو تنمّى أو شي حاجة بحال هاكا. OK، alors vous avez ces 4 éléments, 4 locutions conjonctives de subordination. Donc on va voir automatiquement la circonstancielle parce que c'est une locution conjonctive de subordination. Et de telle sorte que, de telle manière que, au point que, si bien que, et puis on va avoir l'indicatif ici dans le verbe de la subordonnée, c'est amélioré, c'est le passé composé de l'indicatif. Ça fait هاد التلميذ اجتهد فرنساوية لدرجة أن الأسلوب ديالو أصبح رائعًا بحال هاكا. Maintenant, on va passer de l'indicatif au subjonctif. OK، غندوزو من mode indicatif للمود ديال السبجونكتيف، وخاصنا أدوات أخرين نحتفظو بنفس الجمل. Cet élève a excellé en français ou le style c'est le deuxième sujet différent et on veut le subjonctif. عندنا عاوتاني هاد les 3 éléments. Cet élève a excellé en français en sorte que ou bien de manière que ou de façon que son style se soit amélioré. وهنا بالعاني عطيتكم le subjonctif passé ومن بعد غنقول لكم علاش. Vous avez ce soit se améliorer, nous avons l'auxiliaire être subjonctif c'est soit, puis le participation on l'a gardé intact وحصلنا على le subjonctif passé. bon نفس المعنى الجملة الأولى هي الجملة الثانية غير بالنسبة للفرنسي. La conjugaison du verbe de la subordonnée se fait au mode subjonctif et non pas le mode indicatif. هاد التلميذ اجتهد الفرنساوية لدرجة أن الستيل ديالو يعني الأسلوب ديالو نمّى. إلا لاحظتوا معايا هاد اون سورت كو كتشبه لهادي و دو مانيير كو كتشبه لهادي. إلا لاحظتوا راه سي بريسك لي ميم زوتي. الفرق بين هاد الزوج الأولين وهاد الزوج التاليين هي أن بالنسبة لهاد الأولين فيهم التال بالخضر، لاحظتوها؟ دونك si on a tel dans les 2 moyens on va avoir l'indicatif. OK comme mode في la subordonnée في النتيجة. وإلا مشينا حتى حيدنا التال غادي نحصلو على السبجونكتيف. لاحظتوا هي نحيدو التال نفس هادوك الجوج غندوزو من لانديكاتيف للسبجونكتيف. دونك هادشي خاصو يتحفظ، هي قواعد ضرورية وكلهم هادشي كامل اللي كنقولو من الديبار حتى لدابا راه يقدر فقط يتحط في بالعربية في بلاصتها إذا. OK. Alors vous avez ici de façon que. OK هي اللي شوية مختلفة. وإلا لاحظتوا عاوتاني كاين هاد لي مارك هادو علاش درتهم. انتبهوا هاد لي زوتي اللي درت ليهم هاد لي مارك إلا عندي
deux sujets différents. Il a dit deux, pardon, c'est celle-ci. Il a dit deux sujets différents. كنصرفوا الفعل يا إما l'indicatif يا إما subjonctif. ولكن لو أن عندنا نفس الفاعل ما غتبقاش هاد لوكيسيون كونجونكتيف، ما غتنتهيش بكو، غادا تنتهي بدو ولا ولا بور، وغنحصلو على نفس الطريقة اللي كنا دايرين في المثال الفايت ديال l'infinitif. On va plus avoir la subordonnée circonstancielle de conséquence parce que il y aura plus les locutions conjonctives qui se terminent par que. Ok? غادي نحصلو على دي prépositions ou دي locutions prépositives. نتابعو فقط هاد الربعة لما ندير هاد لي مارك هادو هما إلا عندهم نفس لو سوجي كيتبدلو، ما كيبقاوش هادو، كيكونو ديزيكيفالون، كيكون نيت ديك السورت أو مانيير أو سورت أو فاسون، ولكن ما غتنتهيش بكو، غتنتهي ببريبوزيسيون غنعملو عاوتاني بالفاعل وغنحصلو على لانفينيتيف. بالنسبة للآخرين اللي ما درتش ليهم لي مارك ما عندهمش مشكل هما، حيت ما كاينش لي زيكيفالون ديالهم، مثلا بالنسبة سي بيان كو، مثلا بالنسبة دو مانيير كو même si de manière que on peut avoir encore de manière A. Mais bon, هاد les outils هادو اللي ما درتش ليهم هادوك لي مارك سواء دو سوجي ديفيرون ولا لو ميم سوجي كنحتفظوا بهم بجوج وكنتصرفوا يا اما السبجونكتيف يا اما الانديكاتيف حسب لوتي. بون هادشي هذا خاصو يتحفظ. الحالة الأولى في الكا دو هي دو سوجي ديفيرون، جوج فاعلات مختلفين، واحد جوج، واحد جوج مختلفين. هاد الربعة كيعطيوني النتيجة بالانديكاتيف، وهاد الثلاثة كيعطيونا النتيجة بالسبجونكتيف. الوغ ندوزو للحالة الثانية فاش كاين لو ميم سوجي في لا فيديو الأخرى.